السلام عليكم، معكم سوق سيارات اقل من 20 مليون. ربي يحفظكم ياه، الله يطول في اعماركم ويسجيكم ان شاء الله. جبنا لكم هذه القريده، ركد ركد ركد، الله يحفظك ركد. ربي يحفظكم ان شاء الله وينجيكم. جبت لكم هذه النقيله، هذه الخريده، هذه اللي عدو بنو عزيز عليه، والسومه راها غالية شوية المعاليم. المهم حيه وخلاص، هذا اللي يعرف لها. كاينه هذه الخريده للبيع. صح يا حبايبي، هذه الماشية الله يبارك، اللي عنده بنو عزيز عليه يشري له هذه، بصح لازم له ثاني يشري واحدة اخرى كبيرة عليها باهي لا الجو. يا ربي يا رب، الله يبارك. المهم هذه رانا نبيعوا فيها يا خاوتي، اللي عول يجي راهي ماهيش عندي في يا ربي يجيبها له، سما تصور كيما هكا هكذا وتصور لاباس عليك. والسومه ثانية راها موافقة، مش غالية بزاف تاع الاحباب. ياه هذا اللي حاب يفرح نسيبته، نسيبه واش يفرح بها هذه نسيبه؟ لا نسيبته تركب هنا، يديرها هنا ويتهنى منها، اللي عاوز يتهنى من نسيبته، اللي عاوز يتهنى من نسيبته يديرها هنايا ويراعي لها قسيميات. المهم ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه رانا نبيعوا فيها وراه مازال عندنا ال matériel، من بعد نوريه لكم. ربي يحفظكم والسلام عليكم.